مشيت مع صاحبتي. صاحبتك قداش عندك تعرف؟ مش برشا، مازلت تعرفت عليها، كانت تسكن في centre ville. هي قعدت غادي بحذاها، قلت لهم معناها راني تغششت، راه بابا ضربني هكا وهكا. قالت لي باهي، يقعد بحذايا، وقت اللي تحب تروح روح. بعد حسيتو شافوني في التلفزة كل شيء. بحذاهم معناتها normal، تاكل، تشرب، ترقد، معناتها ما فما حتى شيء، ما حتى قلق؟ normal. اي، شنو حكيت معك هي؟ لا، في باليش هذايا من المرة الاولى صاحبتي. اي، شنو حكيت معك؟ معناتها كي مشيت بحذاها شنو حكيت معك؟ قالت لي فك عليك وروح، قلت لها تو نقعد ايامات ونروح. ومن بعد اتصلوا بابا وكل شيء، معني جاو المركز الامن ومعني ça y est روحت ولاباس. وشنو حكيت الصفر هذايا وحوايج؟ انا قلت لها سميرة ماني حاجتي بحوايج، خاطر ما مشيت ما عنديش انا حوايج كهو. اي، ما حكيت لكش على حاجة معناتها المهدية وين باش تمشيو من بعد؟ اي، قلت ما يعني ما كانت كيك، عرفت. هي قالت باش نمشيو مع بعضنا باش ليه؟ انا قلت هكاك معناها تنجم. مش صحيحه الحكايه؟ صحيحه. اي، كيفاش معناتها؟ هي باش تهزك معاها باش تمشي وحدك؟ اي، مع بعضنا، دار معني نكريوها غادي. وتخدموا غادي ولا من بعد تمشيو لبلاصه اخرى؟ ليه، غادي نخدموا معناها. كيفاش تبطل قرايتك وتقعد تخدم؟ ليه، لاباس، روحت ça va والحمد لله. ليه، معناتها ماديا في داركم عايشين مستورين، معناتها علاش تبطل قرايتك وتمشي تخدم في المهدية بعيد على لا غالب. مازلتش تعاود سنه؟ ليه ليه. من جهتها أم سليمة في روايتها حكيت على برنامج متاع حرقة من المهدية لوجهة ما زالت ما تعرفش. فرحة كبيرة، العباد الكل تعاطفت معايا. البارح جيت ما لقيتش حتى كيفاش نتعدى معناها من الباب باش ندخل من العباد جيت الكل من كل بلاصة، يعطيهم الصحة، نشكرهم مشكورين. العباد الكل تعاطفت معايا وتجاوبت، الحمد لله الفرحة كانت كبيرة. الأمن ما قصرش معانا، بحثوا عليها ولقاوها، مشكورين. فما شكون اللي تأثر معناها بالحكاية ويعرف الطفلة هذه، ولات تداخلت معناها مراة غاديكا، قالت لها لا مش معقول، معناها تونس الكل تحيرت عليها، خليهم نشوفوا كيفاش. هي الطفلة برمجت معاها، برمجت مع بنتي باش قالت لها شوف كيفاش دبر حوايج وفلوس ونمشيو للمهديه، ومن المهدية قالت لها تحرق من غادي. وين تحرق؟ هذايا ما نعرفش شنو البرنامج نتاعهم، ما نعرفش، مازلت ما نعرفش انا، مازلت فهمتني حتى اللي نحكي مع بنتي بالكدا، فهمتني مازلنا توا معناها تلهينا في العباد والكل. المره الاولى مشيت على اساس معناها مع صاحبتها، ومن بعد ولا برنامج اخر ما هزوهاش. عملوا لها programme. عملوا لها programme.